في حملة الحج حنا 2000 باصين وجيوب مليانة، شدوا بنا ليلة الاثنين بقلوبنا الحج والهانة، زحمة ولكننا شفقين كل واحد خم غرضانا، تزين الاخلاق ونوب تشين محترها الناس. هذا يقول الخرايا شين، وهذا يسطر بورعانه، هذا كفخ عامله كفين اعماه من ريحة صنانه، شايب يشيل الشعر تلحين من شعر العبون واشجانه، حي المنازل تحية عين لمصفح النوم سهرانة. الباص ما يصل 60 اندوخ من ريح شكمانه، واليا وصل سرعته 90 اقرش كراسي وبيبانه، قبل التفتيش خذنا يمين ما حره طوال ضلعانه، ما من تصاريح الله يعين من وين والناس طفرانه. إيه جينا لميقتنا عجلين وبحرمه الناس فرحانة، بالتلبيه والذكر سالين لبيك لله سبحانه، وجينا المشاعر عقب يومين مكينة الباص عطلانة، لو ما الأجاويد كان الحين كل يقصع بصيبانه. شكل المخيم صراحة زين ولا فيه شيء هنا شانه، غير الوسخ والرمل والطين وتسرح على الكيف ثيرانه، شفنا الحقيقة بشوف العين ووعودهم صارت خيانة، حملة بها النصب باسم الدين ناس من الذل شبانه. قلنا نتحمل عساها تزين ونكمل الحج واركانه، نحلق وننحر مع الغالين والخلق بالرمي بلشانه، واحد يصيح تفيده فين شايب تنخأ خفلانه، والعامل الهندي المسكين بالجسر يعلق بكرعانه. في حملة الحج حنا 2000 باصين وجيوب مليانة، شدوا بنا ليلة الاثنين بقلوبنا الحج والهانة، زحمة ولكننا شفقين كل واحد خم غرضانه، تزين الاخلاق ونوب تشين محترها الناس. في حملة الحج حنا 2000 باصين وجيوب مليانة، شدوا بنا ليلة الاثنين بقلوبنا الحج والهانة. في حملة الحج حنا 2000 باصين وجيوب مليانة، شدوا بنا ليلة الاثنين بقلوبنا الحج والهانة. في حملة الحج حنا 2000 باصين وجيوب مليانة، شدوا بنا ليلة الاثنين بقلوبنا الحج والهانة. في حملة الحج حنا 2000 باصين وجيوب مليانة، شدوا بنا ليلة.